فسأوضح للذكر فذكر، لأن الكلام في العلم بيغني عن البيزنس، لأنك امتلكت ما لا عين رأت فزهدت ولكن عن علم، ولكن زهدك يفيد الآخرين مع مراعاة الديمومة. هو ده الموضوع، ولذلك هذكر بالبيزنس. البيزنس نحن شركة بحوث علمية وإعلام، بنجد الآلة وعلومها. علومها بيشتغل فيها علماء أهل القضاء والقانون اللي يعوا معنى قوانين كونية من خلالها يديروا منظومة حكم وعلم، حكم من خلال الحكم بالواقع، وعلم يعوا ما يدور من آلات وكيفية إدارتها، حتى لو عبث بها الآخرين نعي ماذا نفعل في حالة إن في تمرد. فهنا شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام بتوجد لك الآلة وعلمها. بتأتي رقم 2 شركة أخرى تعي آلة نواة العشار. هذه الآلة تعمل بأشياء مبسطة بقدر المستطاع، لأن ميزة المثلث يعمل من اللاشيء اللي بشكل واحد أرقام تؤدي إلى اللانهاية، وبناء عليه نحن نعمل ونعي كيفية إيواء التكاثر. ألهاكم التكاثر وتجروا منه وبتفروا منه، ولكن لما يدخل جيبكم ما شفناش حاجة. ما هو أنا مقياس برضه، وهي أنفس، ما هي نفس واحد، ولكن وجب علينا التصالح مع الله، لأن النفس ضالة، وكل ضالة بتدور على ضالتها، والسؤال هو يوجد الضالة. يبقى هنا علمنا أن شركة الدائرة الثلاثية لزوجين، أبحاث علمية وإعلام. افتح بقى، خد بقى، أبحاث علمية وإعلام. ليه؟ لأن لديها أبحاث تعي ما معنى أبحاث علمية من خلال الأحرف، لأنها مسميات، والآخر الأرقام من الأرقام النسبية أي المعادلة، يشكل الحجة لمن يحج بيت الله الحرام ويرى الذرة السوداء. فهذه الشركة توجد زوجين، علم يجسد فيما يسمى أوبرج المثلث الكوني، ملتقى العلماء ورجال الأعمال. أوبرج لتصالح الأمة، أوبرج لعلماء الذرة، أوبرج لعلماء الذرة الضوئية، أوبرج لعلماء الذرة المجارية، أوبرج العلم اللي لا يرى ولكن يعقل من خلال المعادلة النسبية، ويرى من خلال اسمه، سيشكل لنا جسمه حتى وإن كان يسكن لواقع الرياح، إلى أنه يبحث في ذاته عن ذاته. ولو سأل الله لأعلمه بذاته حتى يكون لذات الخالق مقياس، لأنك عندما تقدر نفسك ستقدر الله، وقدر نفسك فيما تفعل مع الآخرين. فشركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية ناجم عنها هذه الأبحاث آلات تعمل بالديمومة، بداية اللانهاية، تنتج زوجين ماء وكهرباء، وبعد ذلك 19 يبقى هذه نواة العشار توجد ماء وكهرباء، سيعمل فيها هذا المثلث. يبقى خلينا بقى ونظفنا نفسنا وعرفنا الإدارة القانونية إزاي، والإدارة الفنية لمت الخريجين إزاي، والعمالة اللي هو السجون إزاي. مناسجينك وانت داخل بلدك يا سيدي ببدله كده علشان تتعلم الادب، وهتاخد نص راتب مش هحرمك من زوجتك واولادك. ايه رايك؟ هطلع اجدع منك. ما هو اصل زبوا وانتم الطلقاء لها شروط، كانت شروطها قالوا يعلم 10 بؤوفه. طيب ال10 بؤوفه دول اما بتيجي تبص تلاقيهم هم المقياس، والشخص اي الشاخص اللي هنرميه بالطوب هو اللي هيعلم بقى 11. يبقى ازاي انت تنشق من نفسك؟ ازاي؟ اقول لك انا نفسك تقول لي انت بتقول ايه؟ اقول لك يا اخي انت انا خايف عليك وبحبك. تقول لي ايه؟ اقول لك والله تريلين.
أنت في التمام وربنا جعلك تمام، ومفيش تمام بعد تمام الله اللي أراه وكله تمام. وأرى من الله أن كله تمام من خلال التهيؤ لما يسمع، لأنها أنجبت وربت، لأن هذا المثلث كما التزايد في كل شيء وكيفية التفاعل مع التزايد. أتهيأ لما سيزيد بأيد الله، ونذكر رميت وما رميت ولكن الله رمى، ونظرت وما نظرت ولكن الله نظر، من شقت ومن شقت ولكن الله شق مني عدساية بشكل ديل دنب يقعد لعمل أسود ولا عمل خير. يعني ليه كده؟ ده احنا بنذكر. فهذا العلم أعظم من مادة وأعظم مما نراه، لأنه يسكن السماء الأولى عليين، وما أدراك بعليون. عليين الزوجنت وعليون بقت واو، وفي معارج لا يعلم عنها عليين شيء ولا عليون أيضا شيء، إلى أن يعلم ويقول زدني حتى أعلم مما علمت، ازداد علم فيصيب، لأن الله يربي من يعلم عن علم ويقتص مما يقول أنا لا ده أنا تمام مش محتاج، أنا حلو وأنا عسل، ده أنا مش محتاج حاجة، مش محتاج أتكلم، أنا هوجع دماغي، لا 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 أنا حلو وأنا حلو وأنا حلو. طب يا عم أنت حلو بس ينقصك زوجين وانت تبقى رقم 3 يا مثلث، انشقيت ليه؟ قال لك المال والبنون، انت خايف على المال لحد ياخده من ابنك، والبنون لا يضل ولا يصلح، ما تشارك الحكايه، بس خايف على الزوجين دول، تقول لي انت تمام ازاي؟ اذا كان هو واحد وما تمتوش لسه وانت المسؤول، يبقى انت اكتمل مثلثك اهو، ما الزوجين اهو مال وبنون، وانت اللي بتعمل، قال اللي انت بتعمله ده ورثت بيه حاجه فوق، تملكت بيه ومكنت له في الارض بالمقياس، من خلال كلمة هيقولها أو كلمة سمعها. ومن سمع كمن قال، إن كان غير قادر على القول كمن قال. تقول له الببغاء ادخل شركة الدائرة الثلاثية لأبحاث العلماء والإعلام، هتلاقي آلات ظلال نهر النيل العظيم كان للأمة كلها، هيخلي الأمة كلها في نماء ورخاء. يبقى كده شيلنا هم الأكل والشرب من دماغنا، أكل وشرب، من الماء يخلق كل شيء حي، عندنا الآلات، كثف المية بنهر معلق، زرعت بقى وجد الأكل، يبقى ده الشرب وتوجد منه الإيه؟ كهرباء والماء. هذا المثلث اكتمل من ظلال نهر النيل العظيم، يكون لباقي ظلال الفرات ودجلة وما شابه آية، وكلها ذرة يا رجال. يلا يا رجال، يلا يا بني، يلا يا مثلث، وهتنهض لأنه يعمل هكذا، وإن لم تعمل فستكون في مزبلة التاريخ كمثلث قائم على 11 ولا ينتصب بنواة العشر تكامل نواة المنظومة الرقمية. يعني هتطلع معني كده ممنوع تبص فوق، ممنوع لأنك ما خدتش الوكر. وإن نظرت خلسة فاعلم أنك لا تخترق إلا من خلال من سيسامحك على هذه الخلسة، واعلم قبل أن تختلس أننا كمثلث نسامح من قبل ومن بعد حتى تجيب آخر. هو ده النظام، ما نقدرش نضل ولا نضل، نسامح من قبل ومن بعد، وما بينهما فهي نفسك اللي هتحاسبك، جلدك اللي هينطق عليك خطأك. وبتقبل بصدر رحب لأني هم معلمين ومنهم تعلمت هذه الآيات المترجلة، تعلمت آياتها الصالحة والطالحة، وصرت قرآنا يقرأ ما اقتنى من آيات مترجلة دون أن أقرأ قرآن من خلال ألف ظل يسعى فيه 9 مليار إنسان نسيم، إنهم يمروا عبر سم هذا الخير، وهذا هو السم إن كنا لنا، ولكن وجد فيه نار. وتكون لنا الآيات المتشابهات، الآيات اللي هي أم الكتاب، كوني بردا وسلام على إبراهيم عليه الصلاة والسلام. فهنا بتاجي الشركة، تأتي بشركة لديها علم ما نقول، هذا هو الشرط، تقتني العلم قبل الآية،
لأن العلم به قوانين منجبة لآلات، مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. يعني لا نريد منك آلة نواة العشار، احنا نقدر ننفذها بإمكانياتنا الخاصة لأنها من وهم، بس إذا صدقت في هذا الوهم وعملته بتقوى الله إتقان العمل، لأنه هذا سينجب لك هذا الوهم المبسط، زوجين ماء وكهرباء، زيادة في الماء النقصان وإنجاب كهرباء، يا أخي تعلم حينئذ. بعد ذلك تعال كيفية بعد وجود الماء المؤدي للمأكل والمشرب وأكل الماعز أكل نظيف برسيم نظيف، بعد ذلك نشوف 19. صدقت في نواة العشار وكلتك في 19، بس لابد أن تأتي عن علم يا صاحب الشركات اللي بتخبط ومش عارفة بتقول إيه، وعندما نذهب إليها يقول لك أنا مهدد بالقتل، أنتوا ماسونيين، أنتوا إخوانيين، أنتوا مصريين، أنتوا فلبينيين، أنتوا ناس تايهة ضالة لا تعي ماذا، لأنها خاطئة في مثلثها الكوني اليومي، وبناء عليه يوجد من يهددها وتلبت خلف الأسوار وسيتم الموت حتى ولو كانوا في بروج مشيدة، لأنه عمل خطأ وسيأتي من سيقتص منه وهو يعلمه أيضا، ولكن من ينقي لله قلبه فمستني الساعة في أي وقت، محرر لا يخاف، مع أن هذا الخائف معه مال وجاه وحراسة وبراسة وحاجات كتير قوي ملاش أي لازمة، في حالة أنه يصفي ذهنه مع الله ويحاسب نفسه أمام الله، صدقني مش هيهمه حد وهيتصالح مع الآخرين مجرد ما يشوفوه. ففي فئات ضالة بنذهب إليها بتبقى مضطهدة من أفعالها السوداء، بنقول له احنا نعلمك كيفية النجاة اللي تعطي لكل ذي حق حقه ومالك يزداد ولا ينقص. نحن من ينصح يأتوا بزوجين، شهرة أي ارتقاء على الكرسي وبزنس مال تعمله للعيال، يبقى لك تمكين نوع الأمر من خلال العلم المنجب مال من خلال البزنس اللي تعي ما تقول. يبقى هنا الأوبرج نشر الثقافة العلمية اللي بنشرح فيها، وعلماء أخر يشرحوا ولكن موقفين أشياء كتير قوي إلى وقت مبين ومعلوم يعلمه الله ثم عباد الله في الأرض، وهم كثيرون وكثر ويعلمهم الله ثم عباده في الأرض، ولكن الباقي كان قليل ووجب أن يعلم هذا القليل حتى تعتدل المنظومة، لأن هذا القليل هو النظام، والنظام هو المثلث رفعه وضع الميزان 3 نجوم وتحتهم 3 أهرامات مبنيين مثلثين 3. خوفوا خاف من إيه؟ خوف رعفاء زرع إيه عشان ومن قرع بدأ على حجة بيضاء زي ما أنا شرحت الليل. قلنا فيه ثقافة علمية وفنية يا أخي ثقافة ذهنية، ثقافة أخلاقية، هذا ما سيأويه أوبرج. هنا وجدنا العالم مع الرأسمالي اشتغلت النواة، وجدنا اللي مش فاهم مع اللي فاهم عشان اللي فاهم يشغله، وجدنا المحامي عشان يقنن، وجدنا فهل من يعي من يسمع؟ أرجو أن أرى المزيد، لأن أنا أبارك بهذه المناسبة إخواني وأهلي وأشقائي في الخارج ونفسي، لأن من يأويه المثلث صار نفسي. أهل الخليج، لأن الشركة المصرية شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام اللي بتدي للشركة توكيل بهذه الآلة وتنفذ، احنا بناخد من العائد المادي 11 من 101، والشركة والدولة والعاملين 90، لأن هذه أبناء ال9 اللي أنجبتهم هذه الذرة، هذا قانون. وبعد ذلك معادلات نسبية حسب تحديد النسب من خلال الدرجة والدرجة بالشكل القانوني العلمي، ونكون أهل صدق.
أبارك لأهلي لأن الشركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام شركة مصرية سعودية، ولهم ما ارتقوا إليه لأنها من جد وجد وليتنافس المتنافسون، وهي للجميع. هذه الشركة سفراؤنا في الخارج من خلال المثلث الكوني العظيم، لأن يرى المثلث الكوني العظيم نفسه وأمه وأباه، لأننا كلنا نفس واحدة، ووجب علينا توصيل الخير الذي ليس له من دافع قد ما زادت المدافع فستركع للعلم، لأنه الله في الأرض بيننا إلى أن يرينا ذات العلي في الرقي الأعلى وأعظم. ومن هو حق هنا يجسد لنا الله من خلال طيب الفعل، طيب العلم، طيب الأدب، الخلقة الحسنة، النوايا الحسنة. مش راجل جاي لسن ال90، سن ال90 اللي المفروض عنده علم الآخرين والأولين، يقول له أنت عندك برنامج للبليلي؟ قال لهم لا أنا مش عارف حاجة، لسه هبدأ من جديد. يا أخي تقوى الله في من يرى ومن يسمع، وستكون أنت المفعول به في النهاية. لابد أن تعلم ماذا تفعل، لا تساق إلا لرب العرش العظيم، سيساق لك الجميع عن طيب نفس وخاطر، لأنه علم. فيا أهلي يا أهل مصر، لا يكفيني المعادلة التي ظهرت من المثلث، مع العلم أن الواحد بأمة واحد، مع مراعاة أن هذا الواحد اخترق نواة تكامل نواة المنظومة الرقمية 10 وبقى 11 كده. إيه ده؟ وشايل المستشار عشان يدين صفر في النص وزوجته أول. الصفر ده هيطلع ذكر أو أنثى، خير أو شر، هيشوف ليل نهار، هيشوف أزواج أزواج، أشتاتا أشتت. فأهنئ أهلي بره، لأنهم دايما أقول إذا امتلأت البطون عملت الذهون، وبناء عليه هناك مرتاحين ومهيئين. ليه؟ لأن فهم وسيعمل، لأن لديه الزوجين، العمالة والمال. إحنا ليس لدينا عمالة بحكم المال يعني قصدي نقوم ناخد سجاننا، اذهبوا فأنتم الطلقاء ونعمل مع بعض ونبقى حلوين، وكل واحد طريقه ومحدش يخبط في التاني بقى، كل واحد عارف مكانه فين. مسيس قضائي يبدأ بقول الأمن، الحكم في منازل، فني أهل العلم اللي هيديروا المنظومة ويديروا الفنيين، عمالة اللي هم أهل السجون، اذهبوا فأنتم الطلقاء، أنت هتشتغل شغل ينتفع من وراه 11، خلصت في مدتك اطلع، بيجي غيرك. اصلها ديمومه يعني، ديبوبه عشان الكل بيموت ويجي غيره. دائب يعني دايب، بيترتق. دائبه معناها الترتق، الوهن اللي بيجسد منه اعظم واسمن ما هو اقوى ما خلق من مقطوشه، وإن الخلق لموسوع توسع من خلال السم هذا اللي يشكل ذرة ينقصها من أطرافها، وعايزين نوقفها ونبقللها، وهي ده النواة، ده المنتصف يا حبيبي، منتصف عمود يا سيدي، ده ساعة كونية يا عم. ساعتك أنت جاي عايز توقف فيها الساعة الكونية، ساعتك 60 70 فوق ال70، ويداك تاريخ ميلادك حتى تعي أن ودي ساعتك ومنتهاها عند الله، إلى ربك منتهاها. انت بتسأل بقى عن الساعة اللي انت شايفها دي، الأربعة دول مش شايفها، وخطب سيدنا عليه الصلاة والسلام أكاد فيها لخفيها. ما هو هيك هيك جبل هم أمة واحدة، ووجب علينا النقاء ابتغاء مرضات الله لبعض، البصة الحسنة، النصيحة الحسنة، نعي إلى أين وكيف.
وأكرر أبارك لأهلي في الخارج، سفراؤنا في الخارج، سفراء المثلث الكوني العظيم. وهنيئا لمن عتق مصري، وهنيئا لمن يعتق مصري، وهنيئا لمصري عندما يعتق نفسه للحق ويؤمن بالحق ويترك المتشابهات وياخد أم الكتاب آية. وأم الكتاب قائمة على زوجين: مادة أي سائل، سائل ومنه كل السوائل، قائمة على زوجين: أزواجا أزواج ذكر وأنثى، نهار ذكر ليل أنثى، ويخلد بين فكي 10 و10 ال11. رفع راسه كده وشاف الماء عليين، وبص لقى الحجر الأسود ده المقياس. طب وبعد ذلك أما بعد دور على 99 ويكون لك هذا الواحد مقياس إلى أن تعي أنك مثلث، زائد 99 و9 اللي انت واقف عليها هتزيد بواحد، هيتبقى 2. الدرجة اللي هتعرض تشكل الروح والملائكة اللي هي النفس اللي هتنعم بهذا المقدار. وبورك لكم فيما أعطاكم الله، الله يرضيكم فيما أعطاكم.